شاهد وليد الركراكي ينفجر غضبا على اللاعبين بسبب مباراة البحرين. بعزيمة القائد وحزم المدرب، وجه وليد الركراكي رسالة واضحة وقوية للاعبي المنتخب المغربي بعد الفوز الصعب على المنتخب البحريني بهدف دون رد، مفادها أن المكان في التشكيلة لا يمنح بالاسم بل بالأداء داخل الملعب. وقال وليد الركراكي في الندوة الصحفية التي أعقبت المباراة: بعض اللاعبين يملكون رصيدا من الثقة، لكن إذا لم يدخلوا منطقة الجزاء ليسجلوا ويحلوا مشاكلنا الهجومية فسيجلسون في المباراة القادمة على الدكة البدلاء. الفرص تمنح فقط لمن يقاتل من أجلها. وأضاف بثقة المدرب وطموحه قائلا: اليوم أملك مجموعة قوية ودكة بدلاء جاهزة، ومع عودة اللاعبين الكبار مثل عز الدين أناحي وسفيان مرابط سنكسب توازنا وخبرة أكبر. النجوم يعرفون كيف يسيرون المباريات الصعبة، بينما الشباب لا يزالون يتعلمون ويكتسبون تجربة أكبر. كما أشاد ببعض العناصر الشابة قائلا وليد الركراكي: نائل العيناوي يخوض ثالث مباريات له فقط رفقة المنتخب المغربي. بلال الخنوس ما زال في بداية الطريق، لكنهم يتطورون بسرعة كبيرة. أما بالنسبة لعبد الصمد الزازولي فقد بدأ يظهر نضجا كبيرا في أدائه داخل الميدان. واختتم وليد الركراكي كلامه برسالة فخر وثقة كبيرة قائلا: أنا سعيد جدا بهذا النوع من المباريات الصعبة والمعقدة، لأنها تكشف لنا نقاط قوتنا وضعفنا. في الفوز السهل لا يعلم شيئا بخصوص ما نحتاجها، أما الانتصارات الصعبة فهي التي تصنع المنتخبات الكبرى، لأننا نصحح الأخطاء ونحاول تقديم الأفضل دائما.